تعالوا أقولكوا إزاي ممكن نعمل بخاخ معطر للفم بمكونات طبيعية وموجودة في البيت. معطر طبيعي هيخلي ريحة نفسنا دايما جميلة وعندنا ثقة كبيرة في نفسنا. يلا بينا نبدأ الفيديو. هنحتاج معلقة كبيرة شمر وحوالي 12 فص قرنفل. القرنفل مش بس معطر، لا هو كمان مطهر فعال ومسكن لآلام الأسنان. 3 فصوص من الحبهان أو الهيل، أيوة اللي بنخاف منه لو لقيناه في الشوربة ده، بس ما تقلقوش طعمه مش هيكون قوي. نص كوباية مية مغلية، أنا مغطياها بس عشان البخار والكاميرا. هنحط في المية المغلية معلقة الشمر وفصوص القرنفل، وهضيف الحبهان، وبجد ما تقلقوش ما بيكونش ليه طعم ظاهر خالص لأن القرنفل بيغطي عليه. هقلبهم مع بعض وهغطيهم كويس عشان الزيوت العطرية اللي فيهم متطرش، وهسيبهم على جنب حوالي ساعة أو ساعتين لحد ما يبرد تماما والمكونات تتنقع بشكل كويس. عايزة أقولكم إنكم لو سبتوه منقوع ومتغطي طول الليل هيديكم كمان نتيجة أفضل، المهم يكون متغطي كويس. بعد ما برد تماما واتنقع لفترة طويلة هجيب إزازة بخاخ فاضية، دي أنا كنت شارياها من سمير ويليام، بس انتي ممكن تستعملي إزازة كحول تكون خلصانة ومغسولة بشكل كويس. حطيت قمع عشان يسهل عليا، وقطعة شاش عشان أصفي المحلول اللي احنا عملناه ده. تمام كده صفيته. وبكده بقى عندي أحلى معطر للفم بمكونات طبيعية وأقدر أستخدمه طول اليوم، وعشان البخاخة صغيرة أقدر أخدها معايا في شنطتي وأنا خارجة وأضمن طول اليوم إن ريحة نفسي جميلة. أنصحكم تجربوه وأتمنى يعجبكم. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب لو لسه مش مشتركين، وأشوفكم في فيديو جديد عن قريب إن شاء الله. بحبكم وهتوحشوني جدا. باي باي.